Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous passez du bon moment. واخا الكونفينمون باقي. بون هذا فيديو هادي ان شاء الله حنعمل لكم على لي كومبليتيف، ولكن ماشي لي كومبليتيف كاملين. لا بارتي لا بلوز امبورطونط في لي كومبليتيف اللي هي لا كومبليتيف انتروغاتيف. كيف ما كتشوفوا هذا البروغرام ديال الكور، هذيك واحد مغرفه كنحرك بها الماء السكر كنشربهم هنايا باش يطلع لي طونسيون عندي طايح. بون يعني ما كنحسش راسي مزيان. هذا الفيديو عاودوه واذا بان لكم شي خطا صحوه الله يجزيكم بخير. بون اون كومونس. بون حاجه اللي خصكم تعرفوا ان لي كومبليتيف انتروغاتيف كاين فيها دو تيب. كاينه كومبليتيف انتروغاتيف انديريكت واللي كتكون فيها لانتروغاسيون توتال، يعني لا ريبونس كتكون عليها سوا وي او لا نو. هادشي ديجا قريناها في لا فراز انتروغاتيف. وكاينه كومبليتيف انتروغاتيف انديريكت اللي فيها لانتروغاسيون بارسيال ياك. ولكن قبل صراحه كان خصني نشرح لكم شنو هي كومبليتيف. بعدا كومبليتيف هي واحد لا فراز هي اصلا اسمها كومبليتيف، يعني il complète quelque chose. وهي en général qu'est-ce qui complète et complète par exemple le sens ديال هذيك لا فراز P1. كيف ما كنعرفوا دابا حنا كنقراو لا فراز كومبلكس، ما بقيناش كنقراو لا فراز سامبل. هذه لا فراز كومبلكس سوفون كيكونوا فيها P1 P2 شي مرات حتى P3. الوغ هاد لا فراز هذه سوفون كتكون هي لا فراز P2 وكتكومبليتي لو سونس ديال لا فراز P1. داكوغ فهمنا. تقدر تكون الاس ان ان ديالها كتكمل السونس ديال الاس ان ان ولا السونس ديال الاس ان دي ولا اتسيتيرا. داكوغ بون قلنا كاينه كومبليتيف انتروغاتيف انديريكت لانتروغاسيون فيها توتال، يعني لا ريبونس كتكون سوا وي او لا نو. الحاجه اللي ركزتكم عليها هنايا انا هي لا ترانسفورماسيون. لا ترانسفورماسيون لي زيتاب ديالها، حيت كل كا عنده ترانسفورماسيون يعني لي زيتاب ديالها بوحديتهم. chaque transformation elle a des étapes spécifiques. D'accord. Bon, on a par exemple fait le cas de l'interrogation totale. En général, quand on transformation d'enchâssement opère à partir des phrases sous-jacentes ci-après. Qu'on l'analyse de la phrase complexe. Souvent, qu'on fait P1 ou P2. Alors, je n'ai qu'on entre crochets ou qu'on P1, qu'on l'analyse d'elle. Qu'on sigma sera écrit soit impératif ou la déclaratif plus P ou P2 عاوتاني sigma sera écrit soit interrogatif ou la لا P2 souvent كتكون interrogatif plus P. صافي faut mettre هذا. وج بونس كتزيدوا شي شويه حتى على داكشي ديال لا ريغل سو كاتيغوريزاسيون، ولكن كتحطوا غير لامبورطون مزيان. دابا هادي لا بروميير ايتاب وسالينا. دوزيام ايتاب كنمشيو لا ترانسفورماسيون ولي بروسيسور ترانسفورماسيونيل. مزيان. هادي لا ترانسفورماسيون دونشاسمون دائما كتكون لا ترانسفورماسيون دونشاسمون في لا فراز كومبليتيف. بون برومييرمون كنقولوا I1 هي l'enchâssement de P2 dans P1 SN2 de P1 enchâssement de P2 dans P1. هادي خصني نعطيكم عليها اكزومبل. لاسي اون سكوند. واخا انا جبرت ما كاينش احسن لي زيكزامبل اللي كيعطي بروف صراحه. شو عندنا قلنا شويه عاوتاني قلنا لونشاسمون اللي خدينا هاد لا فراز هادي جو دوموند ديرها لو سونس ديالها باقي مي il n'est pas complet. لو سونس ديال هاد لا فراز هادي il n'est pas complet, il est incomplet. ها هي نوضحوها بطريقه واضحه اكثر. هي جو دوموند وكنعملوا سامبل بوستيج quelque chose à toi. je demande à toi. يا زعما هاد تو il est SP pourquoi حتى في لا باز هي à toi ماشي شغلنا في هادشي هذا. الوغ هاد سامبل بوستيج هذا هو هاد لا فراز هادي هو كي لا ياك. je te demande quoi? je te demande qui est là ياك. اذا هاد لا فراز هادي راه هي الاس ان 2 ديال هاد لا فراز هادي هي الاس ان 2 ديال هاد لا فراز هادي. على داكشي كنقولوا لونشاسمون دو بي 2 دون لو اس ان 2 بوستيج ديال بي 1. فهمتوا دابا مزيان؟ دابا ملي شفنا ديك بروميير ايتاب ديال لونشاسمون داكشي ندوزو دو اي. عندنا effacement de l'intonation interrogative يعني suppression du point d'interrogation. حيت هاد لا فراز هادي في لا باز هاد لا كومبليتيف هادي في لا باز كتكون اون فراز انتروغاتيف يعني نقول لك كيسكو تو مانج. هادي كنقولوها بلانتوناسيون كيسكو تو مانج. ولكن ملي كنجيو نحطوها اون فراز كومبليتيف باغ اكزومبل غنقول لك جو تو دوموند
je te demande ce que tu manges. Je te demande ce que tu manges. يعني l'intonation كتحيد وحتى point d'interrogation كتحيد. هي هذه l'effacement de l'intonation interrogative. Il dit maman il tremble بالtension. Bon. عندنا 3i فين 3i ها هي ياك كنقولوا l'introduction du marqueur d'enchâssement en tête de la phrase enchâssée. يعني هذاك الماركور d'enchâssement par exemple هاد la phrase اللي كنا شفناها je te demande qui est là ها هو هذاك le marqueur d'enchâssement qui est là يقدر يكون يقدر يكون بزاف ولكن en général في la phrase هذه interrogatif indirect اللي كتكون فيها interrogation totale دائما ماشي دائما souvent كيكون si هنا عندي les questions en oui non sont introduits par le complémentaire si ملي كتكون عندنا la phrase indirect ou l'interrogation totale دائما souvent كتكون عندنا سي حتى سي في la base la réponse كتكون بوي او لا نو بون فهمتوا ياك ودائما كتكون عندنا pas d'inversion pour l'interrogation indirecte ou surtout avec la phrase اللي فيها l'interrogation totale d'accord مزيان ندوزو دابا الجزء الثاني. Passons maintenant la complétive interrogative indirecte ملي كتكون فيها l'interrogation partielle. هما les étapes ديال l'analyse de la transformation sont presque les mêmes. يعني قبيلة بدينا بلا transformation d'enchâssement opère sur les deux phrases P1 et P2 وكنعملوا ديك P1 و P2 كنعطيو هذيك les règles de sous-catégorisation sigma تاع داكشي بون هما هادو عاملين هاد لي تيري بحال هكذا وموراها كندوزو لي بروسيسور ترانسفورماسيونيل كندوزو ل I لولا دائما عاملين بحال بعضيتهم enchâssement de P2 dans P1 à la place du postige du symbole postige هادشي ديجا شرحناه ياك l'enchâssement de P2 dans P1 يعني هذيك P2 كتكون كتعاود شي حاجه في P1 كتعاود يغومبلاس سوا لو SN2 سوا لو SN1 سوا لو SA كتغومبلاسي شي حاجه وكتكومبليتيها وكنسميها كومبليتيف il est enchâssé dans P1. Très bien. Nous d'abord 2i. 2i عندنا كنقولوا l'effacement de l'intonation interrogative في حال اخرى كتحيد l'intonation كيتحيد حتى le point d'interrogation. نشوفوا دابا 3i. 3i هي le marqueur d'enchâssement ou le terme questionné il est placé en tête de la phrase enchâssée indirecte. دايما كيكون في la tête de la phrase. بحال هنايا كي او لا سي او لا كون او لا هذوك لي تيرم كيسيوني سوفون كيكونوا في لا تيت لا فراز 2 مزيان و دي فوا كتكون عندنا لا فيرسيون سامبل اي سوبريمي سو كي بيرمي دو ريتابلير لوردر دومينون اس ان ان بلس فيرب هذه ماشي مهمه عملوها في بالكم وصافي لو تيرم كيسيوني كو سو ترانسفورم ان سو كو عقلوا عليها لو تيرم كيسيوني كو في لا باز كيكون كو ملي كترجع لانتيروغاسيون انديريكت كيرجع سو كو مزيان قربنا نساليو دونك دابا نشوفوا لي فونكسيون دو لا فراز enchâssée interrogative indirecte. En général la phrase enchâssée interrogative indirecte كتكون تقدر تكون sous forme de trois choses يعني soit تقدر تكون SN2 de la phrase matrice ou la SN1 de la phrase matrice ou la complément شنو هذا complément SA pardon complément attribut SA هادشي مكتوبش معاوتنا complément attribut SA تقدر تكون soit ال SN2 ديال لا première phrase او لا ال SN1 ديالها او لا لو syntagme adjectival ديالها واخا نشوفوا SN2 ملي كتكون عندنا SN2 كيفاش كنقولوا في لا ترانسفورماسيون كنقولوا لا ترانسفورماسيون كومبليتيف opère sur deux phrases P1 P2 كنعطيو ديك سيغما وداكشي ديالهم وكنقولوا لي زيتاب ديال لا ترانسفورماسيون d'enchâssement كنقولوا اي سو كاركتيريز با بون هذه ما كنقولوهاش دائما صافي هذه الطريقه ديال شو هذا التلخيص ديالي هذا افور بيرسونيل عملته راسي ولكن بغيت نبارطاجيه معكم وصافي كنقولوا enchâssement de P2 dans le SN2 postige symbole postige de P1 علاش حيتاش هي SN2 ياك وثانيا كنقولوا insertion de l'opérateur d'enchâssement dans la position initiale de P2 يعني ديك le marqueur d'enchâssement كيكون في la tête de la phrase P2 très bien دابا ملي كيكون عندنا SN2 شو دابا اون جينيرال كيكون عندنا غير دو زيتاب ولكن دي فوا تقدر تكون عندنا ديك لا فراز كومبلكس فيها حتى باغ اكزومبل لا ترانسفورماسيون باسيف او لا يقدر يكون عندنا حتى لا فراز انفاتيك ولا شي حاجه بحال هكذا الوغ حتى لي زيتاب ديال هذيك الترانسفورماسيون اخرى هما خصكم تزيدوهم ولكن اون جينيرال حنا دابا مع لا فراز كومبليتيف تري بيان شوفوا دابا ملي كتكون عندنا
SNA. Presque les mêmes étapes. Quand on la transformation complétive opère sur deux phrases de base, P1, P2, ou la transformation, ou la transformation d'enchâssement, quand on premièrement insertion de P2 dans SNA, de P1. علاش حيت هنا كتكون عندنا sous forme de SNA يعني كتغومبلاسي ال SNA ديال مزيان. شفنا l'insertion دابا عندنا l'insertion du marqueur d'enchâssement en tête de la phrase enchâssée هذه قلناها déjà. دابا عندنا rétablissement de l'ordre des constituants de l'interrogation totale. هذه ماشي شي حاجه ضروريه ماشي شي حاجه مهمه. هذه قبيلتي قلت لكم سي ايغال انتروغاسيون توتال. عقلوا عليها عملوها في بالكم مزيان. وتقدر كيف ما قلت لكم قبيلاتي شو هادو هما les deux étapes les plus importantes في la transformation d'enchâssement. يقدر يكون عندنا حتى la transformation emphatique يعني ديك الفراس تقدر تكون sous forme de phrase emphatique ولا شي phrase اخرى يعني سو هي خصكم تقولوا تهضروا على الترانسفورماسيون ديالها. en général هنايا كنقولوا emploi du particule emphatique وزيدوا الا بغيتو ديتايو اكثر من هيدا مزيان. و دي فوا كتكون عندنا la transformation d'extraposition. la transformation d'extraposition كيفاش يعني دي فوا حنا كنعرفوا كاينه P1 موراها كتجي P2. دي فوا كتكون ديك P2 هي ال SNA. الوغ فعيت ما تكون هنايا قبل من P1 رديناها هنايا باش لو سونس كي باش ما pour ne pas toucher le sens يعني باش ما يعني اذا عملناها هنايا لو سونس يقدر ما يبقاش واضح ولا نقدروا نعملوا فيه شي شونجمون على داكشي. باش من الاحسن اننا نعملوا هنا. وملي كنجيو نهضروا على الترانسفورماسيون كنقولوا بان راه كاينه ترانسفورماسيون ديكسترابوزيسيون. هذه كانت هنايا ورديناها هنايا. فهمتوا مزيان؟ ندوزو دابا لا فراز انشاسي ملي كتكون عندنا سو فورم دو سانتاغم ادجكتيفال ديال P1. كنقولوا premièrement la transformation complétive opère sur deux phrases de base. هذه حفظناها ياك P1 P2 كنعطيو سيغما ديالهم وديكشي. transformation d'enchâssement حتى هي كنقولوا P2 est enchâssé dans P1 à la place du SA syntagme adjectival qui est l'équivalent d'un SN sous forme de symbole postiche. هذه كتقولوها avant l'insertion de l'opérateur d'enchâssement en tête de P2 qui a le fonctionnement d'un attribut de sujet et de matrice. Alors en général ملي كتكون عندنا sous forme de SA en général كيكون عندنا هاد les deux étapes هادو. سمحوا لي نعطيكم exemple. هاد l'exemple هذا non l'exemple اللي عطانا بروف فين l'exemple اللي عطانا بروف هو هذا فين هو مكيبان لي شي بون. كنقولوا le problème est pourquoi il est parti. le problème هادي هادي هي P1 pourquoi il est parti هادي هي P2 ياك. هاد pourquoi il est parti هذا راه الاس ا ديال P1. علاش؟ حيت مره هاد اي سوفون يكون عندنا adjectif. داكوغ اذا ما فهمتوش بهذا ليكزامبل هذا انا دبرت لكم دي زيكزامبل اخرين ها هما فتشت عليهم با سوسي. المهم وان بارطاجيو لا كونيسونس وكلشي فاهم. بون عندنا هذا اكزامبل هذا جبرتو في واحد لو ليفر. les gens trop sûrs quand les admirent sont bien ridicules. les gens trop sûrs شنو هذا اس ا quand les admirent sont bien ridicules. هذه هي لا كومبليتيف يعني كتغومبلاسي الاس ا ديال هاد لا فراز هادي بهاد لو ماركور دونشاسمون هاد كون. D'accord? Très bien. Un exemple آخر هو Pierre est heureux que son projet ait été adopté. Pierre est heureux que son projet ait été adopté. Bon, est heureux ها هو adjectif كما كتشوفوا que son projet ait été adopté. Bon, en général كيكون كرemplacer l'adjectif ولا الاس ا ديال la première phrase. C'est bon, سالينا داكشي لي très très important. ودابا هادي شي حاجه بسيطه زدت هنايا هما قلنا لي فيرب انترودكتور سوبور هذوك اللي سوفون كنستعملوهم في الانتروغاسيون انديريكت. كنقولوا باغ اكزومبل لو فيرب دوموندي سانتيروجي فولور سافوار ياك. عقلوا على هادي ملي كنجيو نعملوا لاناليز هذا راه اوكسيليير وهذا هو لو فيرب يعني لو فري فيرب. هذا واخا لو فيرب هذا سي ان فيرب ولكن ملي كنجيو نعملوا لاناليز ملي كيكون هذا راه سي ان اوكسيليير. داكوغ مزيان. كاينه ايمي سافوار ايتترا كاينه نو با سافوار سو دوموندي. هادو سي فيرب سون ا لوريجين déclarative ياك mais le contexte leur donne le sens interrogatif
Ou en ce qui concerne le mode et le ton de la phrase interrogative enchâssée indirecte, la plupart du temps, c'est le mode indicatif. Quand je fit comme les amis, pourtant que je me sens pas bien. Ou ouais, là, comme des questions, les les commentaires ou حطوا في les commentaires les questions. Je suis désolée, je suis un petit peu fatiguée de la période. Avant les examens, je me sens un petit peu stressée ودايما كيوقع لي بحال هيدا. بون طلبوا من الله خير ان شاء الله، الله يوفق الجميع ونوضوا تحفظوا. واللي عنده شي حاجه حتى هو ديال على لي ماتيير ديال اس 4 على التياتر ولا على بويزي ولا استار ولا شي حاجه عنده شي ريزومي مزيون ولا شي حاجه مزيونه بارطاجيها معنا. داكوغ شكون شي يستافد. يلا بون كوراج ونوضوا تحفظوا.